السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاريخ وإحصائيات. بنتكلم النهاردة عن تاريخ المنتخب المصري في بطولة كأس الأمم الإفريقية عبر التاريخ وعبر الزمان. المنتخب المصري بعد ما وصلنا لنهائي كأس الأمم الإفريقية 2017 النسخة الماضية، نهائي كأس الأمم الإفريقية 2021، النسخة الأخيرة التي أقيمت في دولة الكاميرون، والمنتخب المصري وصل لنهاية هذه البطولة، وكان الأحق والأجدر، والمنتخب المفروض كان هو المنتخب الأفضل في هذه البطولة والمنتخب الذي يتوج بهذه البطولة. ولكن للأسف خسرنا النهائي أمام المنتخب السنغالي بركلات الجزاء الترجيحية. وبنستعرض تاريخ المنتخب المصري من أول بطولة التي أقيمت 1957، والمنتخب المصري فاز بأول بطولة كأس إفريقية 1957 على المنتخب الأثيوبي، وبعد كده فزنا بالبطولة الثانية 1959. البطولة كانت بتقام دوري من دور واحد، والبطولة الثانية فزنا على المنتخب الأثيوبي بردك كانت بتقام بنظام النقاط. المنتخب المصري جينا من 2010 ل 2017 وانقطعنا عن المشاركة في كأس الأمم الإفريقية، ولم ينجح المنتخب المصري في الصعود خلال هذه الفترة إلى كأس الأمم الإفريقية. المنتخب المصري بيسموه برتغال إفريقيا مع ركلات الجزاء. مصر خسرت مرتين في ركلات الجزاء، فأبكت العالم كله وأبكت إفريقيا كلها على خسارتها على خسارتنا لركلات الجزاء. وبنستعرض خلال هذا التقرير وبنشوف المنتخب المصري كم مرة فاز بكأس الأمم الإفريقية، نشوف كم مرة فاز المنتخب المصري بكأس الأمم الإفريقية. المنتخب المصري خاض نهائي كأس الأمم الإفريقية 9 مرات. المنتخب خاض نهائي كأس الأمم الإفريقية 9 مرات. أول نهائي كان في نسخة 1957. المنتخب المصري فاز في هذه النسخة على المنتخب الأثيوبي، فاز برباعية نظيفة. وفي نسخة 1959 اللي اتلعبت بنظام دوري من دور واحد، المنتخب المصري حقق الفوز برضه على المنتخب الأثيوبي. النهائي الثاني اللي المنتخب المصري خضناه كان 1962 وخسرناه برباعية أمام المنتخب الأثيوبي 4-2. مصر غابت عن نهائيات والوصول إلى المباراة النهائية في بطولة كأس الأمم الإفريقية لحد ما البطولة جت مصر نظمناها في مصر عام 1986، وعادت مصر إلى المباراة النهائية والفوز بالبطولة على منتخب الكاميرون في استاد القاهرة بركلات الجزاء الترجيحية. وبنستعرض التاريخ العريض للمنتخب المصري خلال هذه الفترة، وبنشوف سنة 1998 المنتخب المصري أبهر الجميع بقيادة حازم إمام وحسام حسن والعميد أحمد حسن والزئبقي طارق مصطفى ونادر السيد حارس المرمى. وفي سنة 1998 نجح المنتخب المصري بقيادة الجنرال محمود الجوهري في الفوز على منتخب جنوب أفريقيا بهدفين للا شيء، أحمد حسن وطارق مصطفى. ورفع العميد حسام حسن كأس الأمم الإفريقية
1998. وفي سنة بدأنا في الألفية الجديدة، وجينا ووصلنا للثلاثية التاريخية مع المعلم حسن شحاتة معلم الكرة المصرية. وصلنا للثلاثية التاريخية 2006 مع المعلم حسن شحاتة، وشفنا الثلاثية التاريخية 2006 و2008 و2010. وكانت فترة سيطرة المنتخب المصري في حراسة المرمى كان موجود عصام الحضري، ومنتخبنا كله كان محفوظ بالأسامي، بداية من وائل جمعة وحسن مصطفى وعماد متعب وعمرو زكي، تريكة، زيدان. منتخب كان له اسم وعنوان، والمنتخب المصري طول عمره له اسم وعنوان. وجينا بقى في 2017 نسخة النني وصلاح وعبد الله السعيد، وصلنا للمباراة النهائية، ولكن للأسف خسرنا المباراة النهائية أمام الكاميرون 2-1. وبنشوف قد ايه وصلنا للنهائي 9 مرات، فزنا 6 مرات وخسرنا 3 مرات. المرة الأولى 62، والمرة الثانية 2017، والمرة الثالثة كانت في النسخة الأخيرة أمام منتخب السنغال، وخسرنا بركلات الجزاء الترجيحية بعد ما تعادلنا 0-0. وبنشوف تاريخ منتخب مصر في المباريات النهائية. سنة 57 كانت مصر وأثيوبيا وفزنا 4-0. سنة 59 كانت مصر والسودان، خدناها بنظام النقاط. سنة 62 أثيوبيا ومصر وخسرنا 4-2. سنة 86 مصر والكاميرون وخدناها بركلات الجزاء 5-4. كانت سنة 98 مصر وجنوب أفريقيا وخدناها 2-0 بهدفين أحمد حسن وطارق مصطفى. سنة 2006 مصر وساحل العاج وخدناها 4-2، والتريكة حسمها بركلات الجزاء في الركلة الأخيرة. وكانت 2008 مصر والكاميرون والتريكة وسونج وزيدان وفزنا 1-0. سنة 2010 جدو وفزنا 1-0. في 2017 خسرنا 2-1. في 2021 خسرنا بركلات الجزاء 4-2. ومش هي دي النهاية، لأن دايما الكبير ملهوش نهاية، نهايته هي بدايته. في مصر للعالمية وللتألق قادمون، والمنتخب نمبر 1. اتكلمنا عن تاريخ المنتخب المصري وإحصائيات المنتخب المصري من أول بطولة 57 التي أقيمت في أثيوبيا، وبطولة 59 في السودان، والعصر الحاضر، وأول بطولة وآخر بطولة فاز بيها المنتخب المصري. أول بطولة كانت 57، وآخر بطولة فزنا بيها كانت 2010 مع الثلاثية التاريخية والمعلم حسن شحاتة. وجيل لا ينسى، جيل تحدث عنه العالم كله، جيل أبو تريكة وزدان، جيل الحضري والجمعة، أحمد حسن، جيل اللي الجميع تحدث عنه، جيل جده، وجيل عمرو زكي وعماد متعب، الجيل اللي كان فعلا هز افريقيا وتحدث عنه العالم كله. المنتخب المصري تاريخ واحصائيات للمنتخب المصري في كأس الأمم الإفريقية، بداية من أول نسخة 57 لآخر نسخة 2021، خلال مشوار طويل وممتد خاضه المنتخب المصري تحت مظلة الاتحاد المصري لكرة القدم في إفريقيا. وعبر التاريخ الرياضي الكروي الممتد المليء بالبطولات، المنتخب المصري بينتظره حاضر ومجد، لأن المنتخب دايما كبير وما بيقفش على اسم واحد كان موجود
أو رحل. بالفعل المنتخب ومصر ولادة بلاعبين كرة القدم، ويكفي فخرا إن احنا عندنا فخر العرب مو صلاح، بننتظر منه المزيد في كأس الأمم الإفريقية القادمة وتصفيات كأس العالم، وبنتمنى للجميع التوفيق. تاريخ وإحصائيات المنتخب المصري في كأس الأمم الإفريقية.